عماتي وعمامي، 400 جاكوج عندنا. صور لي جراج، هذا جراج النهضه. احنا اليوم جولة بالنهضه، تحديدا سوق الجمعه، جو المجسم السريع مال محمد القاسم. سوق النهضه، سوق الجمعه، شو تريدون تسموه سموه. هذا كل خميس بالليل على الجمعه، يعني ناس تبيع على باب الله جو الجسر. هاي الشمس توها طلعت يابا، احلى شيء صبحيه بسوق النهضة والشمس توها طالعه. اصعد اصعد، هاي وين ما اروح يشغل الطفل اللي بداخله. اللي مثل ورا. مو صباح الخير. صباح الحبيب الغالي. عم، ايش عندك بالضبط؟ عندي كاونترات، القطعة على 60. هاي القطعة على 60,000. هاي المجمده 100. 100,000. وهذا الكاونتر عندي 100. كاونتر ب 100,000، هاي قطعتين الكاونتر ب 100,000 يا بلاش. وهذا عندك 75. 75,000، هذا ابو اروى الذهب. حبيبي الغالي. توصيل ما عندك؟ لا، ما عندي توصيل. زين. هذا مكان ثابت. شوفني بعد ايش عندك شغلات. هاي الطباخات على ايش قد ابو اروى؟ على 50 مستخدم. هذني على 50,000 مستخدمات. هذا اللي عندي دواليب على 50. هذا السيتي كاونتر ثلاث قطع. ايه، 200. ب 200,000. هذا تخم طبلات ابو اروى ب 75,000، كاونتر ب 100,000، هذا قطعتين. وهذا ميز مكتبه ب 50. ميز مكتبي. ب 50. 50,000. رقم تليفونك؟ 0770 72 89 461. رحم الله. موجود انت بس يوم الجمعة لو كل ايام؟ لا، خميس والجمعه. بس الخميس على الجمعه. خميس على الجمعة. شوفوا حبايب، طبعا هسه هاي التحفيات انا كلش احبها، اموت على هاي السوالف الدعافيس. هذا الوجه اكثر شيء عجبني، هذا إيه، هذا اللي مخلي ايديه على خدوده. ما اعرف بعد انتم تحبون هيك اشياء دعافيس، انا احبها، اموت عليها. وهنا لوحات، لوحات حلوه. هسه احنا وين وصلنا؟ هذا السوق اللي جوا الجسر يصير مال اثاث. صباح الخير. صباح الورد. حمودي المعروف بابو شوارب، شلونك حبيبي؟ يسلم راسك حمودي حبيبي، سولف لنا. كلها قبال عينك، شو تريد عد، الحمد لله والشكر. تخم موجود، كوباية موجود، ميز طعام موجود، حلو. طباخ موجود، لازم شو تريد عندي. ابو شوارب. بما انه انت جديد شغله، راح اسوي لك خصم حلو. للعيد. للمتابعين. للمتابعين على راسي، للعيد هذا الخصم والالك والمتابعينك. حلو. هاي التخومه من هذا التخوم الاسود وهيك بيش ابيعها؟ ابيعها ب 700، خصم لك والمتابعينك. حلو. على 600,000. زين. من هنا للعيد. هذا حلو. التخم بيش ابيعها؟ ابيعها ب زين. 850,000. كم قطعه هذا 10 حمود؟ مقاعد حجي، كله 10 وكله شغل. كله ما 10 ياخذ مقاعد. التخم من يم اذا ما يشق القنفه هذا مال اربيل؟ حجي، شغل كله بغداد وشغل مال بغداد، اها. هذا البلوك مالته شو يصح ولا 16؟ بلوك اسود ابو 18. 18. شق يلا، ليش ابيعه ب 850,000 بيه الوان. إيه. للمتابعين بيش؟ ب 700,000 نهايته من 700,000 يا بلاش. هذا تخم 10 قطع، 10 مقاعد، شغل درجة أولى، معمل هنا ببغداد. إيه. زين، البلوك 18. 18. بمكان ال 850 700,000 يا بلاش. تخم ديوان. الديوان بيش كنت تبيعه؟ ب 450 وب 475، اكو ديوان بالبسطية على 400,000 نهايته من الاخير. 400,000 يا بلاش يا بلاش. ميز الطعام هذا؟ هذا القزاز. ب 300,000. هاي اخير قطعه باقية عندي، احسب لك اياه لك والمتابعين ب 250,000. كم كرسي يجي وياه؟ ستة، كله ستة. ست كراسي. ليش هذا الخشب؟ هذا بيعه ب 275. 275. متابعينك ب 225. الخشب ب 225. والقزاز ب 250,000، ست كراسي. والقزاز ب 250,000. شوفني شوفني، اها، يتطبق، يعني هذا يتكبر بعد. ابو شوارب. حبيبي. توصيل موجود عندكم؟ توصيل لا، انا ابيع منه، انا مطروح لي. مباشر ماكو توصيل. اي. زين. لا، يعني الزبون يجيني وعيوني له، وين ما كان، بصره، عمار، وين ما كان عندي. متواجدين يوم الجمعة بس لو كل لا، الايام؟ يوميا من 8 الصبح كل الأيام. ل 6 العصر. عنوانك ورقم تليفونك. نهضه، سوق الجمعه، قبال الخروج مال بنزيخانه. رقم التليفون؟ التليفون 077 37 92 51 56. ابو شوارب، كلمة اخيره، اذا يجيك واحد من طرفي لا تقصر وياه. توم. فدوى القلب، ممنون والله يرزقكم. اقلد لكم واحد. ها شباب، شلوني؟ مو كان امريكي؟ طق شلع ب1000 دينار. شيء على شيء؟ ما عندي. ما عندكم شيء. ابو علي الغالي، الله يساعدهم. شلونك؟ زين. الله يسلمك، رحم الله. ابو علاوي ذهب، خادم ربك. الاسعار؟ 700. والصناعة 700,000. صناعة تركي، شغل درجة أولى. عاشت هذا ايدك. 700، هذا السنة ماله ثلاث قطع. عندك هذا قطعتين 225. 225,000. إذا ثلاث قطع 325 يا صناعة مالته؟ المقطع صيني بس الشغل تركي. كله تركي هذا، ها؟ هذا هم المقطع صيني بس الشغل تركي، هذا ب 750. 750,000 هذا. هذا ب 600 ويا ما شاء الله، شوفوا لي الجمال، العفو، هذا بيش؟ 600 ويا 6 متر ونص مرمر. 600. بدون هاي المرمرة ب 500. بدون المرمره ب 500,000. اي، ويا المرمرة. ويا المرمره ب 600. هذا التفصال ابو علاوي الذهب، هذا التفصال بمعملكم. شغل يرضى الله. ابو علي، توصيل موجود؟ موجود بس بغداد فقط، والما عنده كروان ساده بالكروان. يا الله يا الله، ربي يرزقكم. 3 مترات 750 الف. هذا عندك مثله سلك. حلو. 450. 450 هذا. طلبك الى خاص. قطعتين، رحم الله والديك. ابو علاوي، ما اريدك تقصر ويا المتابعين. خادم لك ولها. بيش هذا؟ هذا ب 500. 500 الف. ويا سلك متر، بس شغل يرضى الله. سنك متر وياه، يعني هاي قطعتين وبعد اكو متر ونص. متر ونص. عندك هذا هم كذلك 500. 500 الف. ويا سلك ماله متر ونص. سنك متر ونص. يعني هاي ابو علاوي الذهب. واحد، اثنين، وبعد سلك. قطعتين. والسلك متر. وسنك متر ونص. يريدك الا مرمر ب 600. اي. والمتابعينك 600 الا 25. رحم الله والديك. هذا 450. 450 الف هذا. عندك هذا مترين ونص. مترين ونص. هذا متر ونص ب 600,000. هذا. هذا ب 500. 500، هذا لونه كلش حلو ما شاء الله. اي. هذا السنك مالته. حلوه. ما شاء الله. ضمان فيها 5 سنين. زين. تكسر، تنبطل، ترجع. كل الالوان موجوده. كل الالوان متوفره، يريد تفصال بخدمته، خلي رقمه على الشاشه وانا خادم. ابو علاوي الذهب، عنوانكم بالنهضه. جوا. جوا المجسر مال محمد القاسم. ها، وانا بخدمته. رقم التليفون ابو علاوي؟ 0770 اي. 34 0 2 6 7 8. مرزوقين ورحم الله رحم الله والديك. والديك. ممنون الله يا يجزيك ابا. خيرك. اشكرك يا ابا، صباح الخير. انت مو امير ابو الريزو؟ امير ابو الريزو. بالكاظميه اعتقد. بالكاظم. بس يوم الجمعة والخميس بالليل اتواجد بسوق النهضه. الجمعة يعني سوق الغزل، سوق النهضة يعني حسب. ابيع ريزو هذا. اها، ريزو. ايش قد سعره هذا امير؟ هذا ب 2000 دينار فقط. ب 2000 دينار. والحمد لله صار لي زبان عليه، يعني نال اعجاب الزبون، والفضل لله دجاجنا fresh يعني. حلو، هواي ناس شافت الاعلان مالتك. أي. تقول ايش عجب، يعني هذا الكمية كلها وبس ب 2000 دينار، شلون يصرف لك يعني؟ اكيد، الحمد لله، والله العظيم يعني اربح ربع دينار لا غير، فضل الله، بس لانه انا ما عندي عامل يعني اشتغل بيدي. اني شغل بيت ونظيف، والحمد لله مشينا. يا رب يرزقك. تاج راسي. فدوى لقلبك. اذا يحبون الزبائن ارد لهم رقم تليفون اي والله، خلالك. اي. اللي هو 077 30 88 1300، امير ابو الريزو، اخوكم وخادمكم. فدوى لقلبك، الله يرزقك. صباح الخير يا طير، ايش قد الاسعار يا قلب؟ سولف لي هسه من هنا بيش تبدي الاسعار. هاي بخاخات مال تنظيف، هذا سبراي مال تنظيف ب 2000 دينار. اي، وهذا شنو؟ ماسحات مال سيارات، بيش زوج؟ 8000. زوج ب 8000 دينار. هذا المثلث مال حوادث ومال 5000، اها. طفايه وهاي شنو هاي؟ هاي حقيبة الطوارئ، بيش هاي كلها حقيبة؟ هذا شطل، شطل ايش قد سعره؟ هذا ب 10000 دينار الشطل. اها، كم متر هذا حمودي؟ 3 مترات. وهاي اكسسوارات مال سيارات بصورة عامة، هاي ماسحات بس غير نوعية، غير ذيك. هاي ايش قد الزوج مالتها بيش؟ 3000. ها، هذا حبل مال باب، بيش هذا؟ 5 امتار؟ 5 متر 3000. 3000 دينار يا بلاش. تخم ب 10 هاي، وهذا اللاستيك ب 20000. صباح الخير. فدوى قلبك، رحم الله والديك. ملك أبو حسين. النهضة، ملك سوق النهضة. سولف لي شنو الاسعار اللي عندك؟ هاي الباسكل بورقتين. بيش ها بورقتين؟ شحن هذا امازون. عندك هذا السكوتر ب 50، بريكاته كامل. هاي شرابي مال سفاري، مال ترحال، وهاي مال مسبح هم، بيش هاي؟ على 35. 35، اها. لان الكراسي. الجمبازيه يا جماعه، الدراجات كابتن. هاي تنباع ب 25، ب 5000. ماركة اصلية هاي. ما سويت شو مسوي. هاي الخيمة المنصوبه هاي الصغيرة على ايش قد؟ 35000، اربع نفرات 35. اكو واحد جاب خيمة ويريد يبيع لها ب 65. وهو من لحمه ودمي. هذا صاحبك قفاص هذا. هو قلت لك من لحمه ودمي، انت تحكي. شوف 35. 35 هاي على قد اربع اشخاص، خمس اشخاص تشيل. هاي مال سفرات، مال ترحال. حبيبي ابو حسين الذهب، الله يرزقك، رحم الله والديك، ممنون. اللي متابعني جماعة الدفاع، جبت لكم عرض بالزي الجديد مالتكم، تعالوا خلينا نشوف هذا العرض. مبدئيا الدفاع، تحياتنا طبعا للدفاع، الله يحفظ الجيش والداخليه والله يحفظ كل الشعب العراقي. مبدئيا هسه الدفاع تغير الزي مالتهم حبايب، هذا زي جديد مال الدفاع، هسه يجي بدله ويا البنطلون مالتها كامل. بس المتابعيني، ايش قد سعره هذا؟ بدله كاملة هاي لا ب 40 ولا ب 50، ب 28000 بس. وهاي بس لي، بس المتابعيني. هاي الخوذه اللي لابسها سعرها 50000، هاي ضد الطلق الخوذه، يعني تلبسها ما تموت. حصلنا لكم عرض ثاني، هذا الدرع سعره 30000. اللي يجي من طرفي ب 28,000. لا تقولوا مقصروا ويانا، هاي العروض بس لكم. يم اهل التجهيزات العسكريه، ابو التجهيزات ولد اسمه يقين. هاي الجنطه ب 15 هاي، وهاي بساطين هم على 15، هاي سعرها 20 واغلى همينه.